سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم معي في مطبخ الوصفات. بعد غياب يامات جبت لكم كاطو بزاف بزاف شباب. تبعوا معي الوصفة حتى التالي. عندي 250 غرام مارغرين طرية، نضيف لها نص كاس سكر. اللي يبغي الحلاوة بزاف يزيد السكر، انا راح ندير مع حلوة الترك نقصت السكر شوية. نضيف لهم زوج حبات بيض وعطر الكراميل، نخلطهم بال batteur مليح حتى ينسجموا هاد المكونات مع بعض. وهنا نجي نضيف لهم ربع كاس حلوة الترك. على بالكم بلي حلوة الترك تجي حلوة. نضيف لهم ربع كاس كاوكاو محمص ومطحون وربع كاس زيت. نخلطهم مليح بال batteur حتى يولي لي الخليط كريمي. هاد الكاطو بزاف بزاف شباب وبنين ويجي طري يذوب في الفم، غير تجربوه. هنا بعد ما خلطت هذوك المكونات نجيب الفرينة، نضيف لهم مغرف صغيرة خميره الكاطو ونبدا نلم في العجينة. ديروا الفرينة غير بشوية بشوية، ما تكتروش. ان شاء الله نلقى التفاعل. التفاعل راهو ناقص بزاف بزاف على الفيديوهات، ما على باليش علاه، مع اني راني نعطيكم وصفات شابين وناجحين. شوفوا هنا لميت العجينة حتى ولات لي عجينه طرية وما تلصقش في اليد كما راكم تشوفوا. نوزنها 40 غرام، انا راح ندير الحبة كبيرة، وانتم اللي بغيتو تصغروا ديروا 35 30 غرام. ونبدا نشكل فيهم كما تشارك. شوفوا كيف راني ندير بيديا، نرقق الاطراف وفي الوسط نخليها bombée ونسقمها. نزيد نوريكم حبه واحدة اخرى باش تشوفوا مليح. شوفوا كيف يجي. هنا نكمل كاع هذوك الحبات اللي عندي ونديرهم في plat. وانا كنت مسخنه ال four على 180 درجه، نحمرهم من تحت وندير ونشعل عليهم من الفوق يدو لون ذهبي ونخرجهم. شوفوا كي طاب ما شاء الله، جا بزاف شباب. وهذه الكمية تاع 250 غرام دارت لي 30 حبه على وزن 40 غرام. لو كان تنقصوا في الميزان يعطيكم بزاف على هكا. هنا نخليه يبرد مليح ونجيب شوية مربى المشماش، وعندي هنا كاوكاو محمص ومطحون. نجيب pinceau نبدا في الوسط ونبدا ندهن فيه بالمربى. نص الحبة ندهنوها بالمربى المشماش ونرمدوها في الكاوكاو، ونص الاخر نديروه في الشوكولا. دوك تشوفوا معايا الشكل كيفاه يجي الشكل تاعو بزاف شباب. هنا درت لكم حبه واحدة اخرى باش تشوفوا مليح كيف راني ندير. هاد الكاطو ساهل ما يديش كاع الوقت وما فيهش المكونات بزاف، تقدروا ديروه في المناسبات في الاعياد. هنا نكمل كاع الحبات هادو اللي عندي، وراني دايرة الشوكولا تذوب على نار قليله. كي تذوب ندير لها شوية تاع زيت باش تعطيني هذيك اللمعة. شوفوا هنايا الحبة كيف نحكمها ونبدا نكلاصي بالشوكولا. وباه تجيكم الخدمة نقية ديروا sachet كيما راني دايرة انا، باه تحطوا فوقها هذوك الحبات وتقعد لكم البلاصة نقية. نكلاصي كاع هادو الحبات اللي عندي ونخليها تنشف. هنا بعد ما كملت هادو الحبات كاع خليتها نشفت مليح، وهذيك شوية شوكولا اللي بقات لي راح ندير بها خطوط هكا للديكور، تن يعطيها ديكور بزاف شباب. تبغوا ديروا شوكولا بيضاء ديروا شوكولا بيضاء كما تبغوا. وهنا الكاطو تاعي راه واجد، شوفوا الشكل تاعو جاب ما شاء الله روعه روعه. هذا الكاطو يذوب في الفم، غير جربوه على بالي راح يعجبكم. نقسم معاكم حبه شوفوا كيفاه جا طري يذوب في الفم. الى عجبكم الفيديو تاع اليوم ما تنسونيش بال j'aime واشتراك في القناة وتبارطاجوا la vidéo مع الحباب. سلام.